السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مين مننا مش بيحس بالنعس بعد ما بناكل، وخصوصا لو الأكلة دي دسمة أو كبيرة شوية؟ ويا سلام بقى بعد الأكلة الدسمة دي ننزل بطقم الشاي المتين عشان نهضم اللي أكلناه وما ننعس. ودي عادة شعبية قديمة ومنتشرة بين الناس، إنهم لما ياكلوا أكلة تقيلة حبتين لازم كوباية الشاي علشان ما ننامش. والغريب في الموضوع فعلا إن معظمنا بعد ما بناكل بنحس بنعس شديد وإرهاق وعدم تركيز، ومش بنبقى قادرين نعمل أي حاجة سواء شغل أو مذاكرة أو قراية. ناكل الأكلة الدسمة من هنا ويبدأ جسمنا يتقل، ومش بنبقى عارفين بشكل واضح ليه الموضوع ده بيحصل، وهل الموضوع دوت متعلق بأكلات معينة بس ولا الأكل كله. أهلا بيكم، أنا أحمد اليسري من قناة أهي سهلة أهي، وفي الحلقة دي هنجاوب على سؤال: ليه لما بناكل بنحس إننا عايزين ننام بدل ما نحس بالنشاط؟ بس قبل ما نبدأ، لو أول مرة تشرفني في القناة ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد وعلشان نقدر نكمل. في البداية كده خلينا نبقى متفقين إن الأكل بوجه عام بيخلي الجسم يدخل في حالة من الكسل والخمول، ممكن تنتهي في الآخر بالنعس. جسم الإنسان بيحتاج للطاقة علشان يشتغل، والطاقة دي بيحصل عليها من خلال الطعام. فبعد تناول الطعام بيقوم الجهاز الهضمي بتفكيك العناصر الغذائية الموجودة فيه وتحويلها إلى جلوكوز، وعلشان الجلوكوز ده يتحول لطاقة ويتم الاستفادة منه بيبدأ البنكرياس يفرز الأنسولين علشان ياخد الجلوكوز ويدخله للخلايا، بالإضافة إلى إفراز هرمون الجلوكاجون اللي بيحافظ على ثبات السكر في الدم. العمليه اللي فاتت دي بقى بتخلي جسم الانسان بالاضافه للمخ بيتغذوا وينبسطوا على الاخر. الدماغ بقى لما بتتبسط على الاخر بتفرز كميه من ماده اسمها الميلاتونين، والميلاتونين ده هو صلب الموضوع. الهرمون ده بيتم افرازه في المخ وتحديدا من خلال الغده الصنوبريه، والهرمون ده بقى اسمه ايه؟ اسمه هرمون النوم. الهرمون ده هو اللي بيساعدنا على النوم اثناء الليل. لكن الموضوع مش بيقف لحد كده، بما ان الدماغ لسه مازال مبسوط بيفرز كمان كميه من السيروتونين. والسيروتونين ده عبارة عن هرمون ونقل عصبي بيلعب دور مهم في تنظيم مزاج الإنسان، بالإضافة كمان لأنه مسؤول عن تنظيم عمليات النوم والاستيقاظ داخل الجسم. يعني بالعربي كده بيخلينا ننعم بدورة نوم سليمة، وعلشان كده بيتم تسميته بهرمون السعادة. معاك بقى هرمون السعادة وهرمون النوم لما بيندمجوا مع بعض بيعملوا أحلى شغل. بس في نقطة: الهرمونات دي أي نعم بيتم إفرازها بعد الأكل، لكن بتكون بكميات قليلة، علشان كده تأثيرهم مش بيكون واضح قوي. تأثيرهم بيظهر بشكل كبير في حالتين بس: الحالة الأولى هي لو أكلت كمية كبيرة من الأكل، والحالة التانية لو أكلت أطعمة بتساعد على إنتاج هرمون السيروتونين زي السمك أو الجبنة أو البيض. وبالنسبة للحالة الأولى، الناس اللي بتاكل كميات كبيرة في الفترة بعد الظهر، الأكل عندهم بيؤدي إلى ارتفاع نسبة السكر في الدم وبيتبعه انخفاض في الطاقة. الله، إزاي الكلام ده؟ مش المفروض إن الأكل بيديني طاقة؟ إزاي بقى الطاقة بتقل لو أكلت كتير؟ الأكل هيديلك طاقة كده كده، لكن الفكرة ان الطاقة دي هتظهر بعد هضم الاكل وامتصاصه والاستفادة منه، وده بياخد شوية وقت. لكن احنا هنا بنتكلم عن اللحظات الاولى بعد الاكل، لانك لما بتاكل وخصوصا لو كميات كبيرة بيبدأ تدفق الدم للمعدة والامعاء يزيد، لان الجهاز الهضمي محتاج طاقة عشان يشتغل، وبناء عليه بيتم توفير دم وطاقة اقل للمخ، فبيعجز عن التركيز والقيام بوظائفه بفعالية، وده بالتبعية بيزود الارهاق والشعور بالنعس. ضيف على كده كمان ان المعدة لما بتبدأ في الشغل بتفرز حمض بيرفع من حموضة المعدة بشكل كبير، وبالتالي بينتج الجسم في المقابل جزيئات بايكربونات علشان يعادل الحموضة الموجودة، وده بيتسبب في ان جزيئات من البايكربونات دي بتدخل للدم وتزود من قلويته، والتغيير اللي بيحصل ده هو كمان بيساهم في الشعور بالنعس والتعب. العاملين اللي فاتوا لما بيجتمعوا مع تأثير هرمون الميلاتونين والسيروتونين بتبقى فرصة الشعور بالنعس والخمول أكبر بكتير. إذن الأكل بوجه عام ممكن يخلينا نشعر بالنعس عادي، خصوصا لو كانت كميته كبيرة. وبالرغم من كده في أكلات معينة بتساهم بشكل ملحوظ حتى لو كانت كميتها قليلة، زي السمك، الدواجن، البيض، السبانخ، الحليب، منتجات الصويا. والسبب في كده إن الأكلات دي بتحتوي على حمض أميني اسمه التريبتوفان، واللي بيكون موجود بكثرة ضمن العناصر الغذائية الموجودة في الأكلات اللي أنا قلت عليها من شوية. وبيتم اعتباره التريبتوفان عامل منوم ومضاد للشعور بالاكتئاب. ولو بتتسائل ازاي الحمض الاميني ده بيساعد على النوم، فالسيناريو بيكون كالتالي: حمض التريبتوفان الاميني دوت لما بيتواجد داخل الجسم بيحفز من انتاج هرمون السيروتونين اللي اتكلمنا عنه من شويه. ونظرا لكون هرمون السيروتونين ده منظم لعمليات النوم والاستيقاظ، فهو نفسه بيكون محفز لصاحبه هرمون الميلاتونين اللي معروف باسم هرمون النوم، واللي برضه اتكلمنا عنه من شويه. يعني بالعربي كده، التريبتوفان بيحفز من انتاج السيروتونين، والسيروتونين بيحفز من انتاج الميلاتونين. وده معناه ان لو في اكله بتحتوي على التريبتوفان الاميني فالاكله دي هتساعد على النوم بجداره. طب هل يا ترى هي دي كل القصه؟ لا، ضيف على كده كمان ان الاطعمه اللي بتحتوي على مستويات عاليه من الكربوهيدرات بتساهم في انتاج التريبتوفان،
يعني برضو ممكن نشعر بالنعاس لو كأن طعمة غنية بالكربوهيدرات زي الرز، الذرة، المكرونة، السكر، الحلويات وخلافه. طب نعمل ايه علشان نخفف من احساس النعس بعد الاكل؟ على الرغم من انك مش هتقدر تتجنب الشعور بالنعس تماما، الا ان هناك بعض الاشياء اللي ممكن تعملها عشان تواجه النعس، وهي انك تحاول تتجنب الوجبات الغنية بالكربوهيدرات والبروتينات، وانك تنام كويس بالليل، لانك لو منمتش كويس بالليل ده هيزود عندك الشعور بالنعس بعد الاكل. حاول كمان انك تعرض نفسك لضوء النهار بشكل كافي، لان اجسامنا بتكون اكثر يقظة عند تعرضها للضوء، واقل يقظة عندما يحل الظلام. وبكده نبقى جاوبنا النهاردة عن سؤال: ليه لما بناكل بنبقى عايزين ننام بدل ما نحس بالنشاط؟ بس كده، اهي سهلة اهي. يا رب يكون المحتوى عجبكم واكون قدرت اقدم حاجة استفدتوا بيها. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك ومشاركة عشان يوصل لكل الناس. ولو عايزين يوصلكم كل جديد اعملوا اشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس علشان نقدر نكمل. شكرا ليكم.